السلام عليكم. شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ عليكم سعيد فاز بحلقة شباب. اليوم عيدنا تحدي اصوات الاكل، يعني مطوعة كلها شباب. عيدكم توصلون مقطع 100,000 لايك. اوكي شباب، وعيدكم توصلون مثل ما قلت لكم 100,000 لايك. يلا نبدي الموضوع. شلونكم حبايبي؟ ان شاء الله تكونون بخير. وياكم حسين بيركان وسالار بيركان من قناة تحديات بيركان. اليوم التحدي مالتنا اصوات الاكل الاصيلة، مثل ما تشوفون بيتزا وشامية. هاي هنا الشامية، بالاضافة الى البيتزا شوفوها فشي والعرض. اقول لك انا بيها حال مال المرض، بيها يعني حال مال المرض، يعني مال اكل، يعني لازم اعالج الروح بسرعة. بالاضافة الى هذا النعمة بعد جناية طبعا الحسين خايفة المود اللي يظل يباوع عليه. انا من الساعة مسويكم تحدي مال الاكل. مرحبا الليمون شباب، مرحبا والله. لا لبسي طيب. شوفوا حبايبي، انا من نص ساعة سويت لكم تحدي الاندومي حار كلش. لايك ما عندك شيء، بس حط لايك واسهل شيء صغير. انتم مثل ما قايلين خلصت. هذه هسه نبدأ بالتحدي. الله لا شباب اللحظات تنتظرني، قلبي الصغير لا يتحمل. هذا أول قطعة إنه إذا 10 أيام يتلقى فيها ويتفشخ بيها شباباي. الله ولك أبوك يا أبوك. أنا اسمع في أبو لا أبو. ترى يا شباب مو غلطة، بس يعني إيه مو غلطة. أكل من هون هون غير الشامية كان تجمل جمال. الجمال أكل بشاش أنا بعدين إذا وصلنا حتى أجي أدري الشامية هاي. يلا سايب الجمال يتنغص بيها. الكل بالبيتزا خلصها يا عيني يا بعد جلبي، بس كلها بيتزا. اسوي بعضه ايش وراكم؟ ام الشاورما قال شباب، ام الشاورما حبيبه.